बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। اليوم أنا كلام في العربي عشان أنا عايز دي كلام ودي شيخ محمد بن سلمان. يا شيخ أنت ما في رئيس بس حق سعوديين، أنت رئيس برضو حق أجنبي موجود مملكة العربية السعودية. تمام أستاذ؟ معلش لو أنا في خطأ ولا كلام ولا شيء، جزاك الله خير. أستاذ اليوم أنا أوري كلام ما ظلم كبير موجود أجنبي سوا سوا، أكبر واحد ظلم موجود بلاغ غروب. دي خطأ كبير موجود في السيستم. والله أنا عايز بس دقيقتين عشان أنا يبغى أوريك دي كامل الموضوع عشان أنت يفهم. أنا ما في معلوم ليش ما في نفرات ودي موضوع دي أنت سوا سوا عشان يجي حل كويس. أول شيء أستاذ نفر ممكن سوي يكمل عقد، هو ممكن عايز يروح خروج نهائي شركة منشأ كلام، لا أبدا ممنوع أن تروح خروج نهائي، لازم تجديد عقد. لو نفر ما في سوي تجديد خلاص ركب بلاغ هروب، يلا الله كريم. ثاني نفر ممكن عايز ذاك الكفاله كمل لك هو كلام خلاص انا ما عايز قدام شغل خلاص انا عايز رو نقل كفاله خلاص بركب بلاغ هروب. نفر عايز اجازه، ممكن هو في ممكن عائله مشكل سنتين سنه بعد هو عايز اجازه خلاص لازم اجازه خلاص يلا بلاغ ركب هروب. انا اوريك كويس ان شاء الله على طول كلام دي قسم بالله حصل نفس دي كلامني خلاص. لو اي شيء ممكن مثلا حق موضوع رواتب هو على طول ايش حل خلاص انت عايز راتب يلا الله كريم انا اعطي راتب بكره ان شاء الله. شوف انت بالليل معلوم كيف راتب على طول ركب بلاغ هروب. ايش هذا؟ هو كيف يقدر يخرب تاشيره لحاله اساس؟ والنفر مسكين ما في معلوم شيء، ونفر ما في معلوم ممكن اللغه السعوديه. يا شيخ لازم انت دي موضوع حل. انا اعطي راي بعدين انت اختيار انت ايش تبي. انا راي بلاغ هروب ممنوع اي منشأ ركب لحال. بلاغ هروب هو يقدر بس طلب، بعدين محكمة سوي اتصال دي نفر السلام عليكم هلا ولا يا ولد يا أخوي يا بنت كيف حالك؟ ليش أنت ما في موجود سوا شغل؟ ليش أنت هروب من شغل؟ إيش مشكلة أنت؟ بعدين كلام هذا تاريخ 5 يوم 10 يوم أنت يجي محكمة، هذا يوم أنت لازم يجي محكمة. بعدين نفس يوم لازم أنت طلب إيش؟ شركة. يجي شركة يجي هذا نفر اثنين يسمع كلام، لو نفر موجود خطأ خلاص ركب بلاغ هروب وركب كمان غرامة ما في مشكل. لكن بدون يسمع كلام نفر انت ركب بلاغ هروب وكنسل تعشيرة، دي ما في ظلم بس نفر سوا سوا، دي هو نفر ظلم مملكة العربية السعودية سوا سوا. كيف؟ انا اوريك الحين. هذا نفر خرب تعشيرة خلاص، اول هو صح تاشيره هو شغل صح هو شغل نظامي كل شيء يمشي نظام هو، بعدين هو تاشيره خرب خلاص هذا نفر يجي خربان. كيف؟ هو سكن ما يقدر سوا سوا نفرات صح، هو لازم سكن موجود نفرات خربان سوا سوا. ليش؟ نفرات صح ما يقدر يعطيه هو سكن سوا سوا، بعدين يجي مصيبه خلاص دي سكن لازم نفرات خربان سوا سوا، دي نفر شغل نفرات خربان سوا سوا. ليش؟ نفرات صح ما اعطي شغل، ليش هو اقامه خربان هو كيف اعطي شغل؟ اي نفر خطا موجود خلاص هو عايز دي نفر، هو دي نفر سوي ترتيب سوا سوا شو، ودي نفر مجبور. ليش؟ هو في مصاريف موجود بلاغ هروب ركب ما في مصاريف رو، هو برضه مصاريف موجود، هو لازم دي عايز مصاريف من اي طريقه. بعدين هو بعدين فكر ايش خلاص دي ظلم ما انا سوا سوا حكومه سعوديه عربيه، هو ما في معلوم حكومه معلوم ما في دي ظلم. هذا نفر واحد هذا شخص واحد ظلم، هذا في مدير غلط بس هو ما في معلوم. بالله استاذ اليوم انا كلام عشان انت لازم دي موضوع حل. جزاك الله خير. والله استاذ لو في نفر انت سوى كلام مكتب علام الموجود وهو حل دي موضوع، انا قسم بالله كلام سيده 5% ما يقدر حل مكتب العمل نفرات هروب موضوع هروب 5%. لو انت تاكد جيب نفر مكتب العمل وكلم انا ركب قدام نفرات موضوع وانت حصل كل نفرات صح وحصل موضوع موجود اتلان. ايش فائده مكتوب العمل؟ دي موضوع سيده بلاغ هروب ممنوع ركب شركه لحال، لازم يجي شركه لازم يجي عامل سوا سوا ايش؟ محكمه اسمع اثنين طرف كلام بعدين حكم هروب ركب غرامه سوا سوا اي شيء عايز بعدين ركب، لكن لحال ما في. ثاني شيء سند امر شركات في كثير حرامي. والله استاذ انا كلام صح، هو نفر يجي شركه هو ما في معلوم هو مسكين هو ايش كلام هذا اكد ركب بسمه، هو بسمه شيل فين؟ سند امر سوي شيل كمان شيل ايش؟ توقيع.
بعدين ايش ركب نفر ممكن سمسم ايش روح هروب ولا شيء موجود جنجال سوا شركه خلاص ركب مطلوب 20,000 30,000. ليش؟ ممكن هو اقامه منتهى هو شركه ما يبغى يجدد اقامه هو ممكن سوي نقل كفاله خلاص يلا ركب مطلوب عشان نفر معلوم كويس كيف هو سوي شركه عايز نفر عايز اجازه نفس الموضوع هروب. برضو دي الحال ابدا ممنوع कि انت ركب اجنبي على طول ركب مطلوب. لازم يجي اثنين سوا محكمه اسمها طرفين كلام بعدين ركب مطلوب ما في مشكله. لكن بدون اسمه كلام اجنبي ركب مطلوب والله دي برضو غلط. جزاك الله خير. والله استاذ معلش لو انا في كلام غلط ولا شيء بس انا ما في كلام حكومه سعوديه عربيه. انا معلوم حكومه سعوديه عربيه مره طيب. لو هو ما في طيب كيف انا يجي سعوديه؟ اكيد هو طيب انا يجي سعودي عربيه. اكيد سعودي عربيه موجود خير وبركه حكومه موجود مره طيب وانا اكيد موجود خير وبركه كثير. ان شاء الله باذن الله دي خير وبركه موجوده. انت سوا قدم كمون زياده ان شاء الله باذن الله. انت موجود في الدنيا خير وفي الاخره خير. جزاك الله خير. والله استاذ لو انت دي موضوع حل كله اجنبي سوي دعاء حق انت زياده. جزاك الله خير. السلام عليكم.